من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. وكان الله بكل شيء عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. إن حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله